الا بغيتي الحمام ديالك تكون فيه ريحه زوينة، جربي هاد الوصفة وردي عليا. وكذلك وجدت معكم هاد les sandwichs الباردين ديال هاد الصيف تديهم معكم للبحر. والا كنتي مهتمة، كملي الفيديو من الاول حتى الاخير. وفي هذه الوصفة غادي نحتاجو فقط هذا الملح اللي كتشوفي معايا، اللي متوفر في كل دار مغربيه، وكتزيدي عليه هاد بيكربونات الصودا اللي تا هما الثمن ديالهم راه رخيص وكاين تا هو في كل دار. وكتاخدي اي زيت عطري عندك انت كيعجبك. وهنا كتاخدي اي bol عندك يكون زوين ولا شي كويس يكون غير هكا زوين باش يعطيك واحد اللمسة جمالية للطواليت ديالك. وهنا كناخذوا الملحة كيف ما كتشوفوا في الصوره، يعني الملحة غتاخذوها البنات على حسب داك المقياس اللي نتوما عندكم. يعني الا كان شي bol كبير ممكن تضاعفوا المكونات، والا كان ال bol صغير ديروا غير المكونات كيف ما درت انا، راهم كافيين. هنايا صافي درت الملح، من موراها غادي نضيف بيكربونات الصودا على هاد الشيء هذا. واكيد البنات اكيد كتبقاو تخلطوا مزيان حتى كينسجموا لينا هذوك المكونات. هاد الوصفة يا البنات الدور ديالها انها اول حاجة تعطيريه، ثاني حاجة كتمص لكم الرائحة الكريهه. vraiment رائعة بزاف البنات، انا كنصحكم وبشدة انكم تجربوها لحقاش تستحق التجربه. من موراها يا البنات كنزيدوا اي زيت عطري متوفر عندك. انا هنايا درت المسك حيت انا واحد الانسان كيعجبني المسك يكون في les toilettes هكا كيمص اكثر وكتكون الريحة مجهده. صافي البنات كنبقاو نحركو مزيان. انا هنا زدت العطر حيت انا كنموت ديك الريحة تكون عندي vraiment مجهده. صافي بحال هكا كتحركو مزيان وكتحصلوا على هذه النتيجة اللي كيف ما كتشوفوا في la vidéo تماما، كتكون بودره. وهذا هو الشكل النهائي يا البنات، هكا كتخرج لكم الوصفة. حطوها في الحمامات ديالكم، vraiment يا البنات كتخلي لكم واحد الريحة هائلة وكتمص لكم الريحة الخايبة. وبالنسبة للساندويتش البنات كيجي بارد صيفي ديال la piscine ديال البحر، vraiment كنصحكم به. والمكونات جدا بسيطة: الخس، خيزو، مطيشه، شوية ديال البصيله، طون، ال maïs. وكديروا هاد المكونات كاملين كتخلطوهم في شي bol كيف ما كتشوفوا معايا في la vidéo. هاد الساندويتش البنات زوين بزاف، اقتصادي، كيبغيوه الكبار والصغار، والله غير جربوه vraiment فن. صافي هنا كتزيدوا عليه اي صلصه نتوما بغيتو. انايا هنايا درت صلصه المايونيز. وهاد الساندويتش ضروري ما كنرافقوهم بال frites. ال frites البنات باش تخرج لكم زوينة بزاف فحال ديال les restaurants، زيدوا فيها واحد قطيره ديال الخل وخليوها منين تجيو تقليوها صفيوها وقليوها عادي. vraiment كتخرج لكم الفريت ما شرباش الزيت، كتخرج مقرمشه، كتخرج فنه يا البنات. غير ديروا هاد الوصفة وبصحه وراحة. صافي هنايا اختي بدات كتعمر حيت اصلا الوصفة ديال اختي انا غير صورتها، vraiment جات فنه. صافي كتخلطوا كلشي، الطون، la sauce، كلشي. كتبداي دابا انت كتبقاي كتعمري في الباكيط ديالك. vraiment يا البنات هائلة هائلة بزاف وزوينه، وكما قلت لكم ديال هاد الصيف هذا. صافي البنات من بعد ما كنعمروهم تنديروا عاوتاني شوية ديال الفريت لداخل فيهم، وكديروا la sauce ديال كيتشوب وبالصحه والراحة. vraiment جاو كيشهيو البنات، انا كنصحكم بهم، راه كيجيو بنان وكيحماقوا عليهم حتى الوليدات. وهنا تنقول لكم السلام عليكم، الى الفيديو الجاي ان شاء الله.